أهلا وسهلا بكم معانا في قناة كودينج بايبل. طبعا خلاص أنجولار 21 نزل والمفترض نبدأ نتكلم عن التحديثات الجديدة بتاعته. نبدأ نتكلم عنها في فيديوهات، هنعمل بلاي ليست كاملة لتحديثات أنجولار 21. مش هعمل فيديو واحد عشان في حاجات كتير لازم نتكلم عنها، بس خليني أفكرك إن أنت عشان تعمل تحديث لأنجولار CLI محتاج تعمل أمر npm uninstall -g، وهتعمل انجولار CLI. بعد الامر ده هتعمل انستول تاني. طبعا انا خلاص عملته، وكمان عملت هنا مشروع عشان هنجرب عليه. احنا في الفيديو ده هنتكلم مع بعض عن انجولار MCP سيرفر، ودي من ضمن الحاجات اللي عاملاها لنا انجولار في الاي اي، او يعني انجولار دلوقتي بدأ يدخل الاي اي. الاول خلينا نفهم مع بعض يعني ايه MCP. MCP اختصار الى موديل كونتكست بروتوكول، وده بروتوكول يعني طريقة متفق عليها عشان نعمل حاجة معينة. طب ايه هي الحاجة دي؟ ان احنا عايزين نخلي الذكاء الاصطناعي يستخدم ادوات معينه بدالك، يعني يقدر يشتغل كموظف عندك او كايجنت. يعني خلينا نديك مثال. مثلا افترض انت عملت API لشركه، والشركه مثلا عايزه تطلع تقارير بسهوله، يعني مثلا اكتب في الاي اي طلع لي مبيعات شهر 11. اوكي، فانت هتكتب MCP سيرفر، تمام؟ يعني تول بسيطه هتخلي الاي اي ايجنت بتاعك يعرف ازاي يجيب المعلومات دي من الاي بي اي. طبعا هو الام سي بي مش معمول عشان خاطر التواصل مع الاي بي اي بالطريقه دي، بس عامة دي ايه، حاجة ممكنة برضه، مش حاجة مستحيلة. وبرضه مثال تاني، مثلا لو حد استخدم كودكس بتاع شات جي بي تي، فهيعرف او هيلاقيه ان هو بيعمل اوامر على جيت هاب. طب هو عارف يعملها ازاي؟ عارف ازاي يستخدم جيت هاب؟ عن طريق ان الجيت هاب عاملة جيت ام سي بي سيرفر. دي كل الفكرة. طيب الانجولار قدم لنا ايه بخصوص الام سي بي سيرفر؟ الانجولار عمل لنا انجولار ام سي بي سيرفر. ايوه، يعني عشان ايه؟ عشان تخلي الاي اي ايجنت بتاعك لما تديله امر يعمل لك حاجه في الكود بتاعك او في المشروع بتاعك، يستخدم الانجولار بيست براكتسز، يعني افضل ممارسات الانجولار. ومش بس كده، يقدر يستخدم احدث حاجه، او يعني احدث دوكيمنت طبقا للفيرجن او الاصدار بتاع المشروع بتاعك. طيب عظيم جدا جدا. احنا دلوقتي عايزين نعرف ازاي نشغل الانجولار ام سي بي سيرفر عندنا. اي اي ايجنت عامه بتستخدمه بيبقى عنده ام سي بي سيرفر كونفيجريشن، يعني لازم يبقى في عنده طريقه تضيف عليها ام سي بي سيرفر. طيب احنا عشان نضيف الانجولار ام سي بي سيرفر ده هنعمل ايه؟ اول حاجه محتاج تعملها هي انك تعمل امر ng-mcp، وده مش عشان تشغل الانجولار ام سي بي سيرفر، لا، عشان تشوف بس الكونفجريشن، وبرده الكونفجريشن دي موجوده في الدوكيومنتيشن بتاعت الانجولار. طيب هنستخدم ده ازاي؟ طبعا انت هتقول لي ببساطه كده، ما خلص، ما هي واضحه، ده جوسون هنستخدمه نحطه في الكونفجريشن وخلاص. صح، بس مش كل الاي اي ايجنت زي بعضها. يعني احنا هنشوف دلوقتي ازاي نضيفه في كودكس بتاع شات جي بي تي، ازاي تضيفه هنا في الفي اس كود عشان تستخدمه مع الكوبايلوت، وازاي تضيفه في كودر اي دي اي هنشوفه دلوقتي، وازاي تضيفه في جوجل انتي جرافيتي. تعال نبدا الاول بشات جي بي تي، او كودكس في شات جي بي تي هنضيفه ازاي. لما تيجي تفتح كودكس هتلاقي هنا علامه السيتنج، هتدوس على ام سي بي سيتنج، هتدوس بعد كده على الكونفيج بتاعت الام سي بي. طبعا زي ما انت شايف الموضوع مش ببساطه انك كده هتستخدم الجوسون ده، لان الكودكس في شات جي بي تي مش مستخدم جوسون، هو مستخدم صيغه تانية اسمها تومل، اختصار لتومز اوبفيوس مينيمال لانجوج. بغض النظر، المهم هنعمل ده ازاي عليها. هنيجي نعمل هنا كده، نقول ام سي بي اندرسكور سيرفر، سوري سيرفرز، وبعد كده نقطه، وهناخد انجولار سي ال اي زي ما هي كده، بس كده. بعد كده نيجي نعمل هنا كوماند ايكوال زي ما هي مكتوبة تحت mbx، هناخدها بالدبل كوتس زي ما هي. بعد كده هنقول args، تمام، ايكوال، هناخد ده برضو زي ما هو كده. ممكن تحتاج الأول تقفل الفي اس كود وتفتحه تاني عشان يتحدث ويقرا الانجولار سي ال اي او الانجولار ام سي بي سيرفر. تعالى مثلا نجربه، نكتب هنا مثلا كرييت مثلا تول بار كومبوننت. اوكي، زي ما انت شايف هنا بدأ يشوف اولا كده ام سي بي انجولار سي ال اي، هو كده بدا يستخدم الانجولار سي ال اي سيرفر. بس هتلاحظ هنا ان عندك في الكودكس بالتحديد عندك حاجه قال لك نو انجولار ورك سبيس فاوند، يعني هو مش قاري المشروع بتاعك ده اللي فاتحينه ده، لان كده الانجولار ام سي بي سيرفر شغال على فولدر تاني. طب هنحل المشكله دي ازاي؟ تعال نوقف هنا الاول ونشيل الشات ده خالص. هنحل ده ازاي؟ هتيجي هنا هتضيف سطر تاني، هتكتب كده cwd equal، وهتحط له
الباص بتاع المشروع بتاعك اللي هو بالنسبة لنا هو ده، يعني اللينك اللي موجود فيه الكود بتاعك، الفولدر اللي موجود فيه المشروع بتاعك. تمام. وتعالى نجرب مرة تانية، نقول له create toolbar component. بدأ يقرا تاني الام سي بي سيرفر زي ما انت شايفه كده. ايه، خد باله ان في بروجكت في المشروع ده، وهيبدأ يستخدم الام سي بي سيرفر عشان يعمل لنا ايه، الكومبوننت ده. تلاحظ هنا ان هو مستخدم تول اسمها get best practices. هي طبعا مش الاسم مش واضح لاخره، بس لو كبرنا ممكن يبقى واضح، عشان يقدر يعمل الكومبوننت اللي احنا عايزينه بس بافضل ممارسات للانجولار. هنا بيتكلم بيقول لك ايه مثلا، ده لو جات لك يعني، هو مش شرط تشوف الكلام ده. وهنا بيقول لك I will add a reusable toolbar component، يعني هيعمل toolbar component وهيستخدم onBosh standalone default، لان ده من ضمن ممارسات او افضل ممارسات الانجولار. لو انت هتستخدم السيجنالز لازم تبقى عندك تشينج ديتكشن اون بوش. اوكي، فده طبعا حاجه كويسه جدا. هنا بس بيقول لك اليور ساند بوكس از ريد اونلي في تو مودز، هنتكلم عن الموضوع ده بقى بعدين يعني. ممكن تستخدم ريد اونلي، ممكن تستخدم لوكال اونلي. هنتكلم على ده في فيديوهات تانية مش شرط دلوقتي، بس انا بقول لك ان هو عايز ابروفال مني ان انا اخليه يكتب الكود. هقول له اوكي، هقول له مثلا I approve your edits. زي ما انت شايف بدأ يطلع الكود، يعمل allow كود تاني. هو كده عمل التمبلت وعمل الكومبوننت. هيعمل السي اس اس كده، عمل السي اس اس كده. هيبدأ يحطه داخل الاب كومبوننت، هيبدأ يحطه في التمبلت جوه الاب كومبوننت. هو كده خلص. تعالى نشوف الكومبوننت هو حاطه فين. هنا مثلا اهو كده زي ما انت شايف هو حاطط change detection strategy on push، ودي حاجة مهمة جدا. وكمان استخدم الاريا. هنشوف الموضوع ده بعدين. طبعا انت محتاج تراجع عليه مع بعض الحاجات يعني عامة، بس هو ده الفكرة في الاستخدام بتاعت انجولار ام سي بي سيرفر. طيب عايزين بقى دلوقتي نشوف لو انا هخليه يعمل كومبوننت تاني، اوكي، فوتر مثلا، بس من غير ما يستخدم الام سي بي سيرفر خالص. فهنشيل ده خالص وهنقفل الفي اس كود ونفتحه تاني. تعالى بقى نجرب دلوقتي. هنقول له برضه نفس الفكرة create footer component بس من غير ال Angular MCP Server. تلاحظ هنا إن مفيش Angular CLI، فده معناه إن هو مش بيستخدم ال Angular MCP Server. هنا بيطلب الإذن إن أنا أديله السماح إن هو يكتب. أقول له أوكي. هنا بيكتب الكود، هنقول له أبروف برضه. هنشوف هو عمل فيه إيه هنا. شوف هو هنا حط الأوبوش ستراتيجيز. هو هنا عامل مشكلة إنه حاطط ستاند ترو. ستاند ترو يعني بدءا من انجولار 18 هي ديفولت، فاحنا مش مفترض نحطها. تمام، يعني هو في حاجات هيعملها تمام مش ماشية مع الانجولار او ممارسة الانجولار عامة يعني. بس هي دي الفكرة. يعني هو عامة الفكرة كلها ان هو ممكن يكون مش يعني في حاجات هيحطها مش مفترض تتحط. مثلا ممكن يقترح عليك انك تستخدم ان جي اف بدل من الاف الجديدة. تمام، الكلام ده يعني. بس دي فكرة ال MCP سيرفر وازاي نضيفه. تعالى بقى نشوف ازاي نضيفه في عشان الكوبايلوت. هنا عامة هتيجي هنا تقول كنترول شيفت بي، هتكتب MCP Open User Configuration، هتلاقي السيرفر بالطريقة دي. عايزين نضيف سيرفر جديد. طبعا احنا هنا هنيجي بعد دي كده، مش هتضيف الاوبجكت كله، لا هتاخد ده بس Angular CLI وهتحطه هنا. لو انت عندك شغال الكوبايلوت ده مش مشغله تمام هتلاقيه اشتغل معاك. ده بالنسبة للكوبايلوت وبالنسبة لكودكس. نيجي بقى دلوقتي ازاي نضيف الانجولار ام سي بي سيرفر في كودر اي دي اي. هو طبعا شبه الفي اس كود، بس هي مش دي قصتنا دلوقتي. احنا دلوقتي عايزين نجربه او عايزين نضيف فيه الام سي بي سيرفر. هتيجي هنا في الايقونة بتاعة البروفايل، هتلاقي عندك كودر سيتنج، هتلاقي ام سي بي سيرفر، هتدوس هنا اد. والموضوع بسيط جدا. هتحط برضو
انجلر سي ال اي سيرفر بالطريقه دي. لو جيت هنا عملت ريفرش او من غير ريفرش هتلاقيه ايه اشتغل معاك. تعالى مثلا نقول له حاجه هنشوفها لسه جديد هنتكلم عنها اسمها اي اي توتر لسه هنتكلم عنه. اي اي توتر ونشوف هيشتغل معانا ولا لا. اشتغل معانا اهو تمام وهجيب ال AI توتر. اوكي ده كل فكرتها او ازاي الطريقه اللي تستخدم بيها الانجولار ام سي بي سيرفر على كودر اي دي اي. طيب هنيجي لجوجل انتي جرافيتي ازاي نضيف عليه انجولار ام سي بي سيرفر. في الايجنت بتاعه هنضغط هنا على الثلاث نقط دول هنلاقي ام سي بي سيرفرز بسيطه جدا. دي السيرفرز الجاهزه يعني دي السيرفرز لحاجات جاهزه مثلا عندك جيت هاب اهو لو عايز تضيف ام سي بي سيرفر بتاع جيت هاب بس احنا عايزين نضيف انجولار مش هتلاقي انجولار انت لو دورت على الانجولار مش هتلاقيه اعتقد عشان لسه جديد مش هتلاقيه. هتيجي هنا تمام هتدوس على فيو رو كونفج زي ما انت شايف. هو هنا قال لك هتعمل ايه هتعمل تكتب ام سي بي سيرفرز. اوكي فانت هتيجي هنا هتعمل اوبجكت عادي جدا تحط فيه الكلمه دي وهتعمل هو هنا مش قال هنا من كده وهنيجي نضيف الانجولار سي ال اي. طب عايز تتاكد ان هو اتضاف فعلا هتيجي هنا تعمل ريفرش هتلاقيه اتضاف عندك. وحتى هنا موضح لك كل التولز اللي موجوده في الام سي بي سيرفر هنتكلم عنهم كلهم ان شاء الله بحيث لو عايز توقف واحده عايز توقفه كله زي ما انت عايز. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا ولو عندك اي سؤال ابعت لنا ما تترددش. شكرا جزيلا للاستماع.